أخبار العالم بإيجاز من لايف نيوز للأخبار المباشرة. أهلا بكم. إذن أعلن الجيش الإسرائيلي أن صافرات الإنذار دوت في بلدة إسرائيلية عند الحدود مع لبنان. وقالت مصادر إسرائيلية إن أوامر وجهت للإسرائيليين بالدخول للملاجئ بعد سقوط قذيفة صاروخية قرب مستوطنة كريات شمونة. وأفاد مراسل الجزيرة في لبنان أن قصفا مدفعيا إسرائيليا استهدف سهل الخيام الحدودي جنوب لبنان. وبحسب العاجل نقلا عن وسائل إعلام إسرائيلية فإن بنت يغادر جلسة الكنيست لإجراء مشاورات أمنية عقب سقوط صواريخ على كريات شمونة. نرحب من جديد بمدير مكتب الجزيرة وليد العمري، وما إذا كان قد اتضح أي جديد أو رشحت أي جديد من المعلومات؟ رئيس الوزراء بنت بالفعل غادر جلسة الكنيست، لكنه بالأمس هو كان في تلك المنطقة يزورها، وكان قد جرى فيها مناورات عسكرية على مدار اليومين الماضيين، وأطلق تصريحاته التي وجهها إلى إيران وحملت تهديدا واضحا لإيران بأن إسرائيل قد تتحرك بمفردها. حاليا الجديد هو أن الجيش الإسرائيلي أعلن أنه لم يعلن عن إجراءات جديدة بخصوص السكان المتواجدين هناك، وأن الإجراءات هي فقط أن يبقوا على مقربة من الغرف المحصنة والملاجئ، لكنه لم يأمر بأن يكون هناك أي إغلاقات. إلى جانب ذلك الدفاع المدني الإسرائيلي والإسعاف أعلن أن 4 إسرائيليين تم إسعافهم لأنهم أصيبوا بحالات هلع جراء هذا القصف الذي استهدف مناطق قريبة من منطقة كريات شمونة. لكن واضح بأن رئيس الوزراء يتوجه لإجراء مشاورات في هذه الساعة، ربما مع وزير الدفاع ورئيس هيئة الأركان. بطبيعة الحال كما سبق وذكرنا، الجيش الإسرائيلي هو في حالة تأهب مستمرة في تلك المنطقة، يحاولون استيضاح ما جرى، لكن في نفس الوقت لا يأمرون بتغيير الحياة المعتادة للمواطنين في تلك المنطقة، ولكن يعتبرون أن ما جرى هو تطورا في غاية في الخطورة، وهو ما يدلل عليه قيام الجيش الإسرائيلي فورا بقصف مناطق داخل لبنان، وكذلك دفعه بتعزيزات إلى تلك المنطقة. عادة بعد استيضاح ما يجري تكون هناك اتصالات أيضا مع قوات اليونيفيل لتحميل الجهة اللبنانية المسؤولية. إسرائيل اعتادت أن تحمل الحكومة اللبنانية دائما المسؤولية عما يجري في أراضيها، لكنها عادة تقوم بعمليات قصف وعمليات اختراق جوي دون أن تعير أهمية حتى لمسألة الحكومة اللبنانية. الموقف في هذه الساعة هو أن هذه المنطقة الواقعة والمتاخمة للقطاع الشرقي من الجنوب اللبناني تشهد فعلا حالة من التأهب من قبل قوات الجيش الإسرائيلي. تطرقت إلى هذه المنطقة، طبيعة هذه المناطق الحدودية من الجانب الإسرائيلي وليد. هذه المنطقة يعرفها أو يصفها الإسرائيليون بأنها إصبع الجليل، لكنها هي جزء من الجليل الأعلى في الشمال، وهي متاخمة للقطاع الشرقي من الجنوب اللبناني، وكذلك للحدود الغربية للجولان السوري المحتل، وتقع في منطقة تقع تحت إشراف مباشر من السفوح الغربية لجبل الشيخ، وكذلك لمزارع شبعة، وهي منطقة خلافية حتى الآن ما زالت إسرائيل تحتل جزءا منها في تلك المنطقة، ولذلك تشهد بين الحين والآخر عمليات قصف متبادل. في طرفها تقع قرية الغجر السورية المحتلة، وهي أقصى قرية في غربي الجولان، لكن هذه القرية أيضا حولها مسألة خلافية، لأن جزءا منها أبقوه وكأنه خاضع للبنان، والجزء الآخر خاضع لإسرائيل التي تقول أنها ضمت المنطقة بأكملها. المنطقة عسكرية بطبيعة الحال وحدودها عسكرية، وغالبا ما تكون فيها تحركات عسكرية، ولا يسمح بالتنقل للمدنيين إلا على الشارع الرئيس الذي يقود من منطقة كريات شمونة باتجاه منطقة البانياس في الجولان.
لكن باقي المناطق الشمالية القريبة من الحدود وكلما كانت أقرب للحدود مع القطاع الشرقي من الجنوب اللبناني يتم حظر الحركة أو يتواجد فيها قوات أمنية وعسكرية إسرائيلية بشكل مكثف. الآن بعد هذا القصف هم دفعوا بتعزيزات للقوات الجيش الإسرائيلي في محاولة لمتابعة ما يجري، ولكن في نفس الوقت لم يعلن الجيش من جهة وليد، لكن الجيش الإسرائيلي لم يصدر أي تعليمات استثنائية لسكان البلدات الحدودية. هل لذلك أي دلالات؟ صحيح، هذا الدلالة الوحيدة له أنه لا يتوقع أن يكون هناك تطورا في الأحداث الجارية، ويعتبر بأن القصف الذي تم قد رد عليه، وأنه لن يكون هناك تطور على الأقل من الجانب اللبناني، بمعنى لن يكون هناك مزيدا من القصف. القذائف التي أطلقت هي قذائف صاروخية، بمعنى أنها غير متطورة وغير دقيقة، لذلك لا يبدو أنه قلقا كثيرا من هذا الشأن. عدم إعلانه حتى الساعة عن أي إجراءات استثنائية بخصوص السكان المدنيين في المنطقة يعني بأنه حتى هذه اللحظة لا يتوقع أن يكون هناك تدهورا أو تصعيدا عسكريا في هذه المنطقة، وإنما قد تكون هذه تكرار لحالات جرت في الماضي كان يقع خلالها عمليات إطلاق قذيفة أو 2 صاروخية من داخل لبنان، ويقوم الجيش الإسرائيلي بقصف تلك المواقع إما جوا أو بالمدفعية. نعم، ابقى معنا وليد العمري. أنتقل إلى مدير مكتب الجزيرة في بيروت مازن إبراهيم. هل من ردود فعل على المستوى الرسمي اللبناني حول هذا التطور وهذه الأحداث مازن؟ في الواقع الداخل اللبناني منشغل بإحياء ذكرى مرور عام على الانفجار في مرفأ بيروت، وبالتالي الأنظار والاحتفالية الآن والمناسبات والتصريحات كلها تصب في هذا المكان. ولكن ازدهار يمكن القول بأنه من خلال الاتصال مع مراجع أمنية تعمل في جنوب لبنان أفدت بأن القصف الإسرائيلي قد توقف بشكل تام بعدما سجل أقل من 10 قذائف سقطت في منطقة سهل الخيام في أعقاب سماع إطلاق الصواريخ من تلك المنطقة باتجاه الجليل الأعلى. وبالتالي وفق هذه المصادر الأمنية اللبنانية فهي تؤكد بأن القصف حتى الآن توقف بشكل تام، وبدأت إجراءاتها لمحاولة استطلاع طبيعة المكان الذي أطلقت منه الصواريخ، وهل فعلا حصل الإطلاق الصواريخ من تلك المنطقة التي استهدفتها القذائف الإسرائيلية. من الواضح من خلال هذا السياق الذي شاهدناه اليوم يمكن القول بأننا في سيناريو شبيه بما شاهدناه خلال الأشهر الماضية، عملية إطلاق للصواريخ كما أشار وليد هي تبدو بدائية بشكل أو بآخر، أي من طرازات كانت تمتلكها المنظمات الفلسطينية العاملة في جنوب لبنان من طراز كاتيوشا وجراد، ولا يعمد حزب الله على استخدامها بشكل واسع نتيجة التطور الذي أصاب ترسانته من الصواريخ. وبالتالي الصواريخ التي جرى الحديث عنها وإطلاقها من جنوب لبنان يمكن القول بأنها تندرج في هذا الإطار، سواء لناحية المدى الجغرافي من مكان الانطلاق إلى مكان سقوط هذه القذائف والقذائف الصاروخية في منطقة كريات شمونة، أو لناحية الرد الإسرائيلي الذي جاء كما حصل خلال الأشهر الماضية ردا موضعيا في منطقة محددة. وبالتالي الآن قوات اليونيفيل كما فهمنا من مصادرنا المتصلة بها هي تقوم بمعاينة الأمكنة التي حصل فيها إطلاق الصواريخ والرد الإسرائيلي في محاولة لبدء الاتصالات مع الجانبين اللبناني والإسرائيلي كما جرت العادة خلال الفترات الماضية في محاولة لضبط الأمور ومنع. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.